حاجيتكم ما جيتكم على كنيزة ليلة البنات. خرجت للغابة تجمع الحطب، البرد عليها قصى، ما لقاتش فين تبات. لقات راسها وسط شجر عالي، والظلام كيغالي، والريح كيصفر بين الغصان. خافت البنية وتلف ليها الطريق، وبقات كتسنى شكون يفك ليها الضيق. ما عرفت مسكينة بلي وسط داك الظلام كاين اللي حاضيها وعينيه ما كتنام. حمو الغول مول الدرع القوي والسمية اللي كترعد الجبال، كان مخبع مورا الشجر كيتسنى اللحظة فاش يهجم ويغير الحوال. عينيه شاعلة بحال الجمر، وجوزو تقطع النفس في نص صدر. ولكن كنيزة ما كانش بنت عادية، كانت لبيبة وذكية. ملي قرب ليها الغول ما بكات ما شكات، جبدات تمرات من سرتها وابتسامة ليه عطات. قالت لي يا حمو يا سيد الغابة، ضيف الله ما يتخان، دوق هاد الحلاوة ورد عليا الخبر في الحين. حمو الغول عجبو كلام كنيزة وحلاوة تمرها، وداها المغارة الكبيرة باش يتعشى بها. تماك كنيزة ما فقدتش الامل، بقات كتحكي ليه قصص وعجايب، وتصايب ليه اتاي بالشيح والنعناع. حتى الغول بدات كتنزل عليه الراحة وغمض عينيه وبدا كيديه النعاس. ملي سمعت كنيزة خير الغول وصل للسحاب، عرفات بلي هذه هي ساعة الهروب. خدات قنديل صغير ومشات بشوية بشوية وقدامها ما كدير صوت. هربت من المغارة والليل كان طويل، قلبها كيضرب بحال الطبل، خايفة حمو يفيق ويتبع اثارها. مع طلوع الفجر بانوا الكنيزة ضوا والدوار والناس كيعيطوا بسميتها. رجعت البنية لدارها بسلام، وعلمات كاع الدراري بلي الذكاء اقوى من الجهد، وبلي اللي عنده العقل ما يخاف من الغول، ما يخاف من الظلام. وهكا مشات حجايتنا مع الواد، وبقينا حنا مع الجواد.